هما سيدي حنا بكري كيعاودوا لنا، حنا ما عقلنا، ولكن كيعاودوا لنا بكري. هاد الدوار عندنا كانوا سدوا ليه عام هما سادين عليه. نعم. كان قال لك سيدي شكون يسد عليه عام؟ الدواور الاخرين. يعني باش الدواور ديال تنزولين القوة ديالهم. القوة ديالهم هو شكون اللي عاد ليه الرفيق ديالو؟ القصبة المخزن. قصبه المخزن هي اللي كانت مناصرة للحاج الحسين. وكتجي ديك الساعة قال حنا ما عقلنا، ولكن اللي على ما كيعاودوا لنا. حنا كنحكيو وكيجيو لنا سيدي ملي سدوا عليه هنا المراة كتخرج الا بغات ما تنتمش شي حاجة من جهة. قال لك حتى والله وصلوا النخل كيقطعوا النخل باش ياكل غير الجمار. كانت المجاعة وكيعطيهم قال لك كيمشيو للقصبه كيعطيهم شي شوية باش يتقوتوا وشي خضرة شوية ما خضرا كنفتاو ديك الساعة الوقت سميتو. المراة تخرج والراجل ما يخرج ما كان قرطاس، هادو يضربوا هادو كيضربوا. يعني المراة ممكن ليها تخرج وتجيب المسائل ديالها ديالها. مثلا المراة حرمه وكيعطوا ولاد يحيى كيعطوا الرامي كيجي من الزقيط كيعطوا الرامي لهنا. كان فين كيجيو عصروا هاد الناس قال لك الرامي بحال العسه، بحال العسه، العسه كيجيو 10 الناس باش كيتسمى دوك هما كيقولوا القصر ولاد يحيى. علاش زعما ولاد يحيى؟ ولاد يحيى حيت تابع القصبة المخزن وما عطاه هو الربع بلادو. اوكي. حيت دوك الرباط عطا الربع، اما عطا الربع، هادو يطرحوا راهم تاع الربع. شكون عطا الربع؟ لا تعطى. تعطى دوك الناس اللي السطاطه كنقولوا حنايا، السطاطه باش ما يدخل لك الدوار، باش ما يدخلوش الاخرين. نعم، باش ما يدخل لك واحد الدوار كتعطي الربع ديالك. بحال مثلا كيحرص عليك، كيعس عليك. حنا ما بغينا نعطوا الربع وقلت لهم انا ضغطوا عليهم. دابا غير بهذيك القضية ديال ما باش تعطى الربع ضغطوا عليهم، ضغطوا عليهم، ضغطوا عليهم، تلم عليهم واحد مردود. حيت دوك الدرب راه غير درب منا مردود، ماشي دوار. نعم، غير درب كيقولوا لنا منا مردود. هو غير من هكاك دوار مشاق من مردود هكاك. المهم سيدي كاع هادو تاع تنزولين زوج تماداغ. الا كان الزيار كتعود ولاد يحيى، كان الرخاء كتعقب حساب بن فاطمي. سدوا عليك كاسدي عام. نهار اللي بغيت واحد العيد كبير حنا القصر ما عندهم واش يعيدوا. نعم. وسبتو الزنزون اللهم اغفر لنا وله. قال لك كانت شوية الشتاء. دابا اش من الحقبة هذه؟ دابا قبل الستينات هادشي ولا قبل الستينات؟ سيدي يلاه كاع جا الاستقلال شي شوية هذيك الساعة قلنا لك. لا زال نهار سميتو زال الاستقلال شوية، زال الاستقلال ولا حتى استقل كاع المغرب، حتى استقل المغرب. وسبتوها سيدي قلت لك المهم ديك الضغط، المهم بكري كان الضغط. وسبتوه جا واحد العجل، جا واحد العجل كيقول لك راه قبل الاستقلال، قبل الاستقلال هما عسوا. المهم عسوا عليه هما، قال لك بغا يقتلوا داك اللي بغا يجيب لهم الضحية، هما عاسين عليه. الله تبارك وتعالى ملي كيبغي الله كيبغي يدير شي كيديرو. قال لك هو جاب العجل طاحت فيه الشتاء، دوك اللي عسوا عليه دخلوا ضربوا، هو داز بالعجل، دخل هو المونه بحال دخل المونه. نعم. حتى سمعوا سيدي العجل تبع حتى كيضربوا العجل داك درك لاك هادشي عطات العجل داز مع السيد. صافي عاوتاني ركب على البارود، عاوتاني خدم البارود، عاوتاني البارود البارود قبل الاستقلال، قبل الاستقلال. لان من بعد الاستقلال شنو كان الاستقلال ما بقاتش حاجة، من بعد الاستقلال ما بقاتش حاجة سميتو بكري. المهم سيدي من لما تلاقوا يعطوا الربع، النهار اللي جا الاستقلال كلها مشى في حالته. ها دوك كاين دوك ايتون هنا باقي ملكهم هنا في مردود. شكون ايتونير؟ واحد اللي بقدرو هذاك هو صاحب الملك، ولا الملك مازال حنا الربع ما عطيناه. هذاك الشيء واش بقى هو الحاج الحسين كيتسمى ولاد يحيى. والقصبه المخزن. علاش دابا هاد السمية ديال ايت الحاج سولت على الحاج قال لك حتى هو ما عرفش علاش تسمات بالضبط ايت الحاج الحسين. ايت الحاج حسين زعما كيفاش السمية كان فيها شي واحد شي واحد من دوك الناس الاخر كيقول له سي الحسين. هاكاك. وكان القصر القديم في البلاد عندنا. اييه اللي هنا في البلاد. البلاد كان القصر في البلاد، هذا في وسط البلاد، وسط البلاد ماشي هذا الجديد. لا كيقول له غرم ليكران، يغرم ليكران. هاكا، لان هذه المسالة ديال الاغرام راه مازال لحد الان كتذكر. كيقول مثلا ايد الحاج الحسن وكيقول اغرم اغرم كاع تقريبا هي اللي عارفين دوك الناس. يعني كاين دوار كاين ما في وسط البلاد كيقول له اغرم ليكران. اخي كاع واحد البويقعه هكا قال لك فيها المسجد ما كتحد في وسط واحد الجنة واحد السيد، باقينا حد الان. لحد الان ديك البقعة باقية في جناح مزرمون. نعم. البقعة تكون فيها 6 متر 6 ولا 4 على 4. نعم. كتبقى هكا. بقى عمرو ما تحرك. كيقول كيقولوا المسجد هذاك هو المسجد تاع الحاج حسين. هكا. وكيقولوا واش كان مبني ولا كان تما المسجد وكان الدوار تما يعني ساكنين ولا خرجوا؟ ما قلنا ليه حنا، ولكن حنا ما قلنا. قال لك اسيدي كيقولوا جا بن عبد المولى ديك الساعة اللي ولا. شكون عبد المولى؟ بن عبد المولى زوجت بن عبد المولى كتسمعها. اها سير. قال لك اسيدي بن عبد المولى على ما كيقولوا الله اعلم. قال لك اسيدي وقال لهم بغيت ندير لك من هنا، حيت قال لك بغيت ندير لك من هنا. ولا كان هنا قال لك شي عكاز ديالو سيبوه. على ما كنقول الله اعلم، حنا شي ما شفناه. نعم. ولكن اولياء الله صراحة حنا ديك الساعة كانت هذيك الحكمة، كانوا كيقولوا هذه المسائل اللي كاينين. قال لهم فين طاح العكاز غادي لك واقف تما فين غيتبنوا القصر. قال لك جاو حتى لقوه طايح هنا. لقاو العكاز طايح هنا تمايا، واقف العكاز ما كان هنا تبنوا القصر. مشاو جابوا السفالات. شنو هما السفالات؟ شي دوار ما عرفت فين بحال لا شي معلمين شي كيقولوا دوار السفالات هما اللي جاو بناو دوار تاع الحاج حسين. هما كيديروا اللوح. ديروا اللوح مختصين في اللوح بحال قلنا المعلم فلان الفلاني. جابوا هما قال لك جابوا 7 اللواح. 7. واحد اللوح غادي والاخر تما كيركب عليه واحد 7، المهم 7 العماير. نعم. وهاد الحاج حسين كيخدم ديك الساعة مع سميتو 7 العماير. هما كيبنوا حتى تكون ديك الساعة في الاول راه ما كان قد هكا، كان داك الصندوق القديم كان حد الناس كانوا قلال ديك الساعة. كان حد ديالو ديك الساعة كان باقي حد ديالو. دابا بقاو غير الاولاد ولاد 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 اللي ديك الساعة كانوا الناس شوية غادي وكيوسع غادي وكيوسع غادي وكيوسع.